في ذات الآية ننتبه إلى أمر جديد هو إتمام الحركات. لاحظوا إخواني، في أول مثال، في أول كلمة في هذه الآية كتب، لاحظوا كتب فيها الحركات الثلاث، كتب. فدائما عندما نقول إتمام الحركات يعني يجب علينا أن نضم شفاهنا بالضمة كما نفعل عندما ننطق الواو، كو هكذا. وعندما نفتح شفاهنا يجب علينا أن نفتح شفاهنا بالفتحة كما نفعل بالألف، ب هكذا، ب. وكذلك عندما نخفض شفاهنا أو نخفض الفك السفلية بالكسرة تماما كما نفعل عندما ننطق الياء، تي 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 تي. فيحصل الخطأ عندما لا نتم ضمة الشفتين، فنسمع مثلا من يقول كو، هذه ليست بضمة، إنما حرف الأو هذا حرف إنجليزي ليس من حروف اللغة العربية، إنما يجب أن نقول كو كما نفعل عندما ننطق الواو، كو. كذلك عندما نقول ت، هذا الصوت ليس صوت الكسرة، إنما صوت الكسرة كما هو صوت الياء، تي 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 تي، كوتي. وكذلك كتب. إذن الضمة بنت الواو، الكسرة بنت الياء، والفتحة بنت الألف. بهذه الطريقة يكون إتمام الحركات إخواني الكرام. إذن دعونا نطبق هذا الكلام على كلمات هذه الآية. إذن كتب عليكم، ولا نقول عليكم إنما نقول عليكم. إذا حضر، لاحظوا هذه الفتحات لابد لنا من أن نفتح فمنا، ولكن لا نفتح الفم بشكل مبالغ فيه، حضر هكذا، فهذا مبالغ فيه، إنما حضر. لاحظوا أيضا 3 أحرف مفتوحة، أحدكم الموت. لا نقول أحدكو إنما أحدكم الموت. إن ترك خيرا لاحظوا هذه الكسرة التي يعني هذا التنوين المكسور الذي نتج عن التقاء الساكنين تحدثنا عنه قبل قليل، خيرا الوصية. أيضا نتم كسرة النون هنا، خيرا الوصية تو هكذا، التاء مضمومة، للوالدين والأقربين بالمعروف هكذا. إذن بهذه الطريقة يكون إتمام الحركات. إذن دعونا نقرأ هذا المثال مرة أخرى. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف، حقا على المتقين.